بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نديرو فيديو جديد اللي كيخص تمرين في الحسابيات. إذا عندنا السؤال الأول: on considère dans Z au carré l'équation 29x ناقص 13y égale à 6. Et dans la question الأولى, la question 1, قال لك montrer que ou la vérifier que le couple 2, 4 est une solution de E. إذا باش غادي نفيريفيو أن هاد لو كوبل 2 4 سوليسيون دو E يكفي باش نعوضو إكس بجوج و إيكغيك بربعة و نلقاو 6. دونك غادي نديرو 29 فوا 2 موان 13 فوا 4 إيكال 58 ناقص 52 donc égal à 6. Donc 2 4 est une solution de E. إذا بالنسبة للسؤال الأول يعني فيه واحد دقيقة ولا ما كاملاش. دونك غادي نمشيو لا كيسيون بي. لا كيسيون بي قالك résoudre dans Z au carré l'équation E. إذا هنايا لاحظوا مزيان يعني التطبيق ديال إذا عندنا l'équation E équivalent 29x ناقص 13y égale à 6. دابا اش غادي نديرو؟ هاد 6 هادي غادي نكتبوها على هاد الشكل هذا. دونك غادي تولي عندنا 29x ناقص 13y إيكال 29 في جوج ناقص 13 في 4. إذا غادي نردو كاع لي فيهم 29 لهنا. 29x ناقص 29 في جوج كتساوي 13y ناقص 13 في 4. إذا غادي تعطينا 29 عامل x ناقص جوج كتساوي 13 عامل y ناقص 4. دونك 29 divise 13 fois y moins 4. Et on a هنايا غادي نطبقو غوس وعندنا 29 مع 13 بخومي entre eux. alors غادي نلقاو بأن 29 divise y moins 4. Donc il existe K appartient à Z tel que y moins 4 égale 29K. D'où y égale 29K plus 4. Donc إلا عوضنا هنايا هاد y ب 29K plus 4 غادي تعطينا 29 عامل x ناقص جوج كتساوي 13 عامل 29K. دونك غادي تمشي 29 مع 29 غادي تبقى لنا x moins 2 إيكال 13K. alors x égale 13K plus 2. d'où أن S يعني لو سوليسيون ديال E il est inclus dans هاد l'ensemble هادي 13K plus 2 و 29K plus 4 tel que K appartient à Z. إذا بقى لنا réciproquement يعني نحاولو نتأكدو واش هذا حل ل E. إذا عكسيا قلنا 29 في 13K plus 2 موان 13 في 29K plus 4 غادي تعطينا هي 29K 29 مضروبة في 13K زائد 58 ناقص 13 في 29K ناقص 52. دونك غادي تعطينا 6. alors
Donc, on a l'ensemble de solutions de l'équation E. Il y a 13K plus 2 au-dessus de 20K. Il y a le couple اللي عنده 13K plus 2 au-dessus de 20K plus 4 tel que K appartient à Z. إذا هذا بالنسبة لا كيسيون الأولى. لا كيسيون الثانية خداو واحد المعادلة واحدة أخرى. إذا لا كيسيون la question 2, quel que soit E, donc la question 2 soit E', donc l'équation E', il y a x à la puissance 19 congrès à moins 2 modulo 29. إذا الهدف هو نحلو هاد المعادلة هادي x 19 كتوافق ناقص 2 بترديد 29. السؤال A justifié. Il a justifié que 2 à la puissance 28 il est congrès à 1 modulo 29. إذا عندنا هنا غادي نطبقو ديما فاش يكون هذا بروميي وهذا وعندنا 28 مع عندنا 29 ناقص 1 كيساوي 28 عفوا 29 ناقص 1 كتساوي 28. دونك غادي نطبقو فيرمون. قلنا 29 بروميي دونك 2 مع 29 بروميي اونتر او. دونك d'après Fermat on a 2 à la puissance 29 moins 1, il est congrès à 1 modulo 29. Alors, donc on a جوج و28 كتوافق 1 بترديد 29. donc هاد الريزولتا ديالنا قال qu'on déduire que moins 8 déduisons que moins 8 est une solution de E'. إذا باش غادي نستنتجو بأن ناقص 8 يعني خصنا نوصلو لهاد النتيجة هادي. خصنا نوصلو بأن ناقص 8 أس 19 كتوافق ناقص 2 بترديد 29. إذا هادي خصنا نوصلو ليها باش نقولو بأن ناقص 8 هو حل الأو'. إذا كنعرفو عندنا 2 أس 28 هي 1 بترديد 29. إذا نمشيو نشوفو ناقص 8 أس 19. شكون هي ناقص 8؟ ناقص 8 هي ناقص 2 أس 3 الكل أس 19. دونك غادي تعطينا هي ناقص 2 أس 56. إذا هنايا عندنا حنايا جوج قلنا 2 à la puissance 28 il est congrès à 1 modulo 29. donc جوج أس 28 الكل أس جوج كتوافق 1 أس جوج بترديد 29. ألوغ غادي تعطينا 2 أس 56 كتوافق 1 بترديد 29. دونك غادي نضربو هنايا في ناقص جوج. دونك هنايا راه عندنا هي ناقص 2 أس 56 في ناقص جوج. هاي دونك غادي تعطينا هنايا ناقص جوج في 2 أس 56 كتوافق ناقص جوج بترديد 29. ألوغ ناقص 2 أس 57 كتوافق ناقص 2 بترديد 29. علاش؟ لأن راه عندنا 2 أس 56 راه هي ناقص 2 أس 56 يعني بحال بحال، لأن هنا راه الأس زوجي. دو moins 8 à la puissance 19 il est congrès à moins 2 modulo 29. D'où donc un ناقص 8 est une solution de E'.
إذا هذا بالنسبة باش نفيريفيو بأن ناقص 8 راه سوليسيون ديال أو بخ. من بعد قالك لا كيسيون 3. لا كيسيون 3 قالك soit x0 appartient à une solution de E', إذن A montrer que x0 n'est pas un multiple, يعني ليس مضاعف multiple de 29. هنا غادي نديرو l'absurde. إذن supposons que x0 est un multiple de 29. Donc, غادي يكون x0 il est congrès à 0 modulo 29. Alors غادي يكون عندنا x0 أس 19 congrès à 0 modulo 29. Et on sait que بما أن x0 هو حل هاد الأو بريم، دونك راه غادي تعطينا x0 أس 19 هي ناقص 2 بترديد 29. دونك غادي تكون ناقص 2 كونغري à 0 موديلو 29 absurde. Donc راه x0 n'est pas un multiple. Donc x0 n'est pas un multiple. إذا ليس مضاعف n'est pas un multiple de 29. On déduisons que x0 à la puissance 28 congrès à 1 modulo 29. إذا عندنا on a 29 premiers et x0 n'est pas يعني 29 ما كيقسمش x0. donc d'après Fermat علاش؟ لان راه عندنا 29 بخومي، واذا كاين x0 29 ما كيقسمش x0 دونك غادي تكون 29 مع x0 بخومي اونتر او. دونك دابري فيرما غادي تعطينا x0 أس 29 ناقص 1 كتوافق 1 بترديد 29. علاش؟ لان الخاصيه هي هذه، الخاصيه ديال فيرما كتقول كانه الا كاين بي بخومي و ا مع P sont premiers entre eux, donc A أس P moins 1 congrès à 1 modulo P. Donc هذه هي فيرما. donc غادي تولي x0 أس 29 il est congrès à 1 modulo 29. إذا هذا عفوا هنايا 28 لأن 29 ناقص 1 هي 28. دونك ها النتيجة عندنا بالنسبة لا كيسيون 3. نمشيو ل 3B. 3B قال لنا montrer que x0 أس 57 il est congrès à moins 8 modulo 29. puis que عاد نمشيو نشوفو أننا نبينو بأن x0 congrès à moins 8 بترديد 29. إذا نمشيو عندنا قلنا x0 موديلو 28 كونغري 1 موديلو 29. إذا هادي كنعرفوها. إذا عندنا x0 أس 28 كتوافق 1 بترديد 29. دونك x0 أس 28 الكل أس 2 كتوافق 1 أس 2 بترديد 29. إذا غادي تعطينا x0 أس 56 كتوافق 1 بترديد 29. غادي نضربو هنا في x0. دونك x0 مضروبة في x0 أس 56 كتوافق x0 بترديد 29. دونك x0 أس 57 كتوافق x0 بترديد 29. هادي من جهة.
هذه العلاقة الأولى. قلنا عاود إكس زيرو أس 19 كتوافق ناقص جوج بتردد 29. علاش؟ لأن إكس زيرو هو سوليسيون، هنا إكس زيرو سوليسيون دو أو بريم. دونك غادي تعطينا إكس زيرو أس 19 لكل أس 3 كتوافق ناقص جوج أس 3 بتردد 29. ألوغ إذا غادي تعطينا إكس زيرو أس 57 كتوافق ناقص 8 بتردد 29. دو إذا هادي بالنسبة للعلاقة الثانية. إذا عندنا إكس زيرو بتردد 57 كتوافق ناقص 8 وكتوافق إكس زيرو، دونك هادو غادي يكونو أن هذا كيوافق هذا، دونك إكس زيرو كيوافق ناقص 8 بتردد 29. إذا هذا دونك إكس زيرو بتردد 57 كتوافق ناقص 8 بتردد 29، وعندنا إكس زيرو كتوافق ناقص 8 بتردد 29. من بعد السؤال يعني اللي جاي قالك سي on déduire l'ensemble des solutions de l'équation. Donc déduisons l'ensemble des solutions dans Z de E' de l'équation E'. إذا حنا عرفنا بأنه إذا كان سي x0 est une solution de E', alors راه x0 égale congrès à moins 8 modulo 29. إذا غادي نمشيو نديرو لا ريسيبروك، إذا غادي نسيبوزيو بأن دونك عندنا اس ديال او بريم راه انكلو دون هاد لونسومبل هادي اللي هي اكس زيرو اللي كتساوي يعني لي سوليسيون ديال اكس زيرو غادي يكون هو 29 كا موان 8 تيل كا ابارتين زد، يعني ان لي سوليسيون ديالو كيتكتبوا على هادشي. غادي نشوفوا لا ريسيبروك واش هذا غادي يكون سوليسيون ديال او بريم. إذا غادي ناخدو إكس غادي ناخدو إكس زيرو إلي كونغري à موان 8 موديلو 29 وغادي نشوفو واش إكس زيرو على بويسونس 19 إلي كونغري à موان 2 موديلو 29. هذا هو لا. إذا عندنا إكس زيرو كونغري à موان 8 موديلو 29 alors غادي تعطينا x0 à la puissance 19 congrès à moins 8 à la puissance 19 congrès modulo 10 عفوا x0 la puissance 19 congrès à moins 8 la puissance 19 congrès modulo 29. إذا غادي نمشيو نشوفو هادو واش كتعطينا موان 2. راه عندنا هنا ديجا لقينا بأن موان 2 موان 8 à la puissance 19 هي موان 2 à la puissance 57. اوكي إذا وعندنا on sait que 2 à la puissance 28 congrès à 1 modulo 29, donc 2 à la puissance 57 غادي تعطينا هي موان 2 موديلو 28. alors x0 la puissance 19 il est congrès à moins 2 modulo 28. d'où donc l'ensemble des solutions ديال E' هما الأعداد اللي كيتكتبوا على شكل 29 كا موان 8 تيل كو كا appartient à Z. إذا هذا بالنسبة لا كيستيون 3C. ناخدو la question D. Donc résoudre l'équation
دونك ليكواسيون اللي عطاو لينا هما x moins 19 moins 3 à la puissance 19 congrès à moins 2 modulo 29. إذا عندنا x moins 3 à la puissance 19 congrès à moins 2 modulo 29. هذا دونك هنايا غادي بحال إلا هادي هي x هي x0 دونك غادي تعطينا x moins 3 il est congrès à moins 8 modulo 29 دونك غادي تعطينا هي x دونك غادي نزيدو هنا 3 ونزيدو هنا 3 غادي تعطينا moins 5 modulo 29 دونك عندنا x راه كتكتب على شكل 29 ك ناقص 5 دونك لو سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هما اس اللي كتكتب على شكل 29 ك ناقص 5 بحيث ك كتنتمي لزد. هذا بالنسبه لا كيسيون دي. دابا غادي نمشيو لا كيسيون 4. عندنا واحد لو سيستيم ناخداو واحد لو سيستيم اس دونك هو x moins 3 à la puissance 19 congrès à moins 2 congrès moins 2 modulo 29 وعندنا x moins 3 à la puissance 13 congrès à moins 2 à la modulo 13. donc بغينا لو سوليسيون ديال هاد لو سيستيم. عندنا دونك هاد x moins 3 و 19 كتوافق ناقص 2 بترديد 29 و x moins 3 à la puissance 13 كتوافق ناقص 2 بترديد 13. دونك هادي غادي تولي عندنا هي x عندنا هادي هي x moins 3 كتوافق ناقص 8 بترديد 29 وهذا بما ان 13 بروميير دونك دابري فيرما غادي تكون عندنا x ناقص 3 أس 13 راه كتوافق x ناقص 3 بترديد 13. دونك هنايا غادي نردوها هي x ناقص 3 كتوافق ناقص 2 بترديد 13. دونك غادي تعطينا بان x كتوافق ناقص 5 بترديد 29 و x غادي نزيدو عاود هنا 3 ونزيدو هنا 3 غادي توافق لينا 1 بترديد 13. وهذا دونك il existe واحد جوج اعداد u v كينتميو للزد او كاري تيل كو x او ميم طون كيساوي 29 u ناقص 5 وكيساوي ايضا 13 v زائد 1. اذا خص يكون هذا كيساوي هذا. الوغ دونك il existe واحد دونك هي 29 u ناقص 13 في كتساوي 6. هادي باش غادي تفكرنا بالمعادله اللي كاينه في لا كيسيون 1. اذا راه الحلول ديالها غادي نلقاوهم دونك في المعادله الاولى هي هادي. لاحظوا مزيان ان غادي تلقاو هي 19 ها 29 اي دونك 29 اي هي 29 اكس ناقص 13 في ناقص 13 y وهنا 6 هنا 6 دونك ان اي راه هي اللي هما لي زيكس و في هما لي زيكغيك. دونك غادي نلقاو بان اي هي 13 ك بلس 2 و في هي 29 ك بلس 4. دونك هادو هما الحلول اللي غادي نلقاو في الاخر. اذا دونك هنايا غادي ناخدو هاد اي نعوضوها هنا. دونك غادي نلقاو اكس هي 29 عامل 13 ك زائد 2 ناقص 5 ولا بحال هادي راه نفس الشيء حتى هادي اللي درنا هي 13 في 29 ك زائد 4 زائد 1.
إذا لاحظوا مزيان 29 في 13 غادي تعطينا 3 في 9 دونك 27 3 في 2 6 دونك 8 وهنايا 29 دونك غادي تعطينا 377 دونك 377 29 في جوج هي 58 ناقص 5 دونك زائد 53 وحتى هنايا دابا حتى الا حسبتو هادي غادي نلقاو نفس دونك هنا نسينا غادي نلقاو نفس الاعداد دونك هي 377 زائد 53 دونك لو سوليسيون راه هما هاد الاعداد هادو 377 زائد 53 بحيث كتنتمي لزد دونك هنايا راه اس الي انكلي دون هاد لونسومبل غادي نديرو لا ريسيبروك غادي ناخدو اكس اللي هي 377 ياك زائد 53 وخصنا نبينو واش اكس ناقص 3 أس 19 واش كتوافق ناقص جوج بترديد 29 وكذلك خصنا نبينو اكس ناقص 3 أس 13 واش كتوافق ناقص جوج كذلك بترديد 13. اذا هادو اللي خصنا نبينو حنايا. اذا غادي ناخدو هادو ونبين ونشوفو واش كيحقق لنا هادي وكيحقق لنا هادي. اذا غادي ناخدو سيبوزون اكس ايكال 377 زائد 53 وراكم عارفين بان 377 هي 29 في 13. اذا عندنا دونك غادي ناخدو اكس واش كتساوي هي 29 عامل 13 زائد شحال قلنا هنايا زائد جوج زائد جوج ناقص 5 وكذلك حتى اكس غادي تساوي هي 13 عامل 29 زائد 4 زائد 1 دونك عندنا اكس دونك هنا هذا غادي نقصو 3 دونك غادي تعطينا اكس كونغري ا موان 5 موديلو 29 وكذلك عندنا اكس كونغري ا 1 موديلو 13. اذا دونك غادي ناخدو اكس نقصو هنايا 3 غادي تعطينا ناقص 8 بترديد 29 وإلا درنا هنايا اكس ناقص 3 غادي تعطينا ناقص جوج بترديد 13. اذا غادي نرفعو هنا أس 19 دونك غادي تعطينا اكس ناقص 3 أس 19 كتوافق ناقص 8 أس 19 بترديد 29 وعندنا اكس ناقص 3 أس 13 كتوافق ناقص جوج أس 13 بترديد 13 وعندنا ناقص 8 أس 19 وعندنا ناقص 8 أس 19 راه كتوافق ناقص جوج بترديد 29. علاش؟ راه ديجا درنا بان ناقص 8 سوليسيون دو او وعندنا 13 دونك غادي نلقاو بان اكس ناقص 13 أس 19 كتوافق ناقص جوج بترديد 29 وعندنا كنعرفوا بان ناقص جوج مع 13 بخوميي ياك دونك انا راه ناقص جوج أس 13 راه كتوافق ناقص جوج بترديد 13 حسب فيرمون. اذا كذلك عندنا اكس ناقص 13 ناقص 3 عفوا أس 13 كتوافق ناقص جوج بترديد 13. دو راه لو سوليسيون ديال داك لو سيستيم هما 377 زائد 53 بحيث كتنتمي لزد.